السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله اليوم غادي نقدم لكم ميني بسيطلات ولا بسيطلات صغار معمرين بحشوة ديال الحوت بالورقة مخبوزة في الدار على حقها وطريقها. كنتمنى ان شاء الله تشوفوا هذا الفيديو وتشوفوا كيفاش درت الورقة، كيفاش درت الحشوة، باش حتى نتوما تجربوا ان شاء الله. بالنسبة للعجينة ديال البسطيلة درت شوية الماء وشوية ديال الفورس وشوية الملحة، كنعجنوهم مزيان. ما تكونش العجينه ناشفه ولا تكون ثقيله، هي كتكون خفيفه كما كتشوفوا. وخديت بالماغي، درت شويه ديال الماء في المقله ضروري، نبقاو كنزيدوا الماء وحنا كنخبزوا في ديك الورقه. هنا كما كتشوفوا خديت الشتيته ديالي اولا البانسو اللي كتخدموا به في الدار في ديال الكوزينه، هو اللي بديت كندير فيها ديك العجين. كنضرب العجينه في هذيك المقله، كنبقى نضرب حتى كتولي تتشكل ليا هذيك الورقه ديالي، تولي تشكلات كامله وتبلاصه ما بقات خاويه. كذلك كنهزها كما كتشوفوا كتجي شفافه وكتجي رقيقه، وحتى البسيطلات ديالكم كيجيو مقرمشين. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي ديال الورقه. هنا كما كتشوفوا حتى كتبان لينا بدات كتبيض من الجناب وبدات كتهز الراس من الجناب صافي، وكنحيدوها. كما كتشوفوا كنوضع العجين بهذا الشكل هذا حتى كنعمر جميع الجوانب اللي عندي، ما نخليو حتى شي بلاصه كتبان لينا خاويه. وكنوضع الورقه في صفيحه في اي المهم في اناء. فهنايا الورقه ديالي دهنتها بشويه ديال الزيت وغطيتها بورق غذائي، عفوا بلاستيك غذائي، باش ما تنشفش لينا هاد الورقه. كذلك هنا بالنسبه للحشوه استعملت هنا 500 غرام من الكالامار، 500 غرام من الفرخ والكروفيت. كذلك بالنسبه للتوابل استعملت شويه تحميره، شويه سودانيه، شويه سكينجبير، ثومه، ورق الغار وتوابل السمك. بالنسبه هنا خديت مقلاة وضعت فيها شويه ديال الزيت، كنديروا قياس 2 دروس ديال الثومه محكوكين، شويه ديال الزبيده، ونبداو تنشحروا فيها مكونات. بالنسبه هنايا انا استعملت 2 معالق كبار ديال الزبده، غادي نشحر فيهم هاد الكروفيت اللي عندنا. فالكروفيت ما كياخدش منا وقت كتير، 5 دقائق صافي تيطيب. شويه ديال توابل السمك، شويه تحميره، شويه ديال السودانيه وشويه ديال السكينجبير. ففي هاد الاثناء انا وضعت ورق الغار، فهو ما بانش هنا مزيان في الكاميرا. نستمر بالتحريك ونوضعوه في شي صفاي ولا في باش يتسلق اكثر منه هذاك الزيت. يعني مباشره وضعتهم في اناء كيصفي ليا. وهنا وضعت الفرخ. بالنسبه للفرخ حتى هو قطعته على شكل مكعبات صغيره وتنوضعوه في مقلاة ونضيف عليه التوابل اللي ضفت مع القمرون وتنحرك مزيان بهذا الشكل حتى كيبان لينا الحوت راه تجمع. ما نخليوش حتى يتفرزت بزاف، ما نخليوش لانه دغيا كيطيب ما كياخدش وقت كتير. كذلك نضيف عليهم شويه ديال عصير الحامض، فالحامض مهم في هذه الحشوه، كيعطي حتى هو مذاق مزيان وكيتواتى كذلك مع الحوت. في نفس المقلاة غادي نوضع كذلك نزيد شويه ديال الزبده وندير هاد الكالامار اللي عندنا. نضيف نفس التوابل اللي ضفت للفرخ والكروفيت، شويه ديال السودانيه، شويه الملحه. بالنسبه لي هنايا استعملت غير شويه لان غادا ندير الفرماج ولان الحوت مالح فيمكن تستغناو عليها نهائيا. بالنسبه للناس اللي عندهم طونسيون ولا بالنسبه للناس اللي ناقصين الملحه يمكن ما يستعملوهاش، فهو كيجي يلاه كيجي في الجهد وبنين لانه الحوت مالح وكذلك الفرماج مالح. انا ضفت شويه ديال الزيت، فالكالامار ما كياخدش منا وقت كتير، غير 5 دقائق حتى ل6 دقائق
صافي ونطفيو عليه البوطه. كذلك ضفت هنا شويه القزبر ومعدنوس مقطعين، وغادي نحرك مزيان هاد المكونات اللي عندي حتى يتبل لينا هذاك الكالامار مزيان. فهاد الحشوه كتجي لذيذه وسهله. ضفت شويه ديال العصير الحامض وغادي نغطي عليهم شويه ونحل. صافي وطفيت البوطه مباشره. كنوضعو حتى هو نزيدو عليه هذاك الفرخ والكروفيت، ضروري كيتصفاو باش يحيد منهم هذاك الزيت وهذاك الماء ديال الحوت. نخليهم يتستقطروا على جنب. وكذلك بالنسبه هنايا زدت عليهم لا فيغميسيل، ضروري حتى هي اللي سلقتها بشويه ديال الماء طيب وشويه الملحه وشويه ديال السودانيه، وشحرتها مع المكونات كامله اللي عندي هنا. كما كتشوفوا كنشحروا كنحركوها بهذه الطريقه حتى تدخل لينا في هذيك. ضروري نقطعوها شويه باش تدخل لينا المكونات مع بعضها وتخلط لينا مع الحوت. فهنا خديت اناء لي صغير، يمكن لكم تستعملوا زلافه ولا طبسيل صغير اللي عندكم توضعوا فيه الورقه. فدهنت انا هنا باش ذوبت الزبده مع شويه ديال السودانيه، هو اللي دهنت به الورقه. وبديت كنحط الحشوه الوسط وكنلصق بالبيض، اصفر البيض. فكنجيب اصفر البيض وكنبدا كنجمع في الورقه ديالي وانا كنلصق. يمكن لكم تستعملوا الخليط ديال الدقيق مع الماء، وانا تنفضل اصفر البيض. كما كتشوفوا بطريقه سهله كنجمعوا دوك الجوانب. حنا تنلصقوا بهذاك البيض وكنجمعوا الجوانب تنلصقوا. كناخذوا ورقه اخرى حتى هي اللي دهنتها بشويه ديال الزبده، كنقلبها والجهه اللي الفوق هي اللي كترجع لتحت، وتنبدا كنجمع الورقه ديالي بحال ما في الشكل الاول وكنسد باصفر البيض. حنا تنجمعو وكنلصقو باصفر البيض بنفس الطريقه اللي درت في الاول. غادي نعاود نجمع بها هاد الورقه. ضروري ديروا ورقه تانية باش ما تقطعش ليكم في الفرن. صافي وها هي البسيطله ديالي واجدين، كيجيو هكا فرديين زوينين. غنستمر بنفس الطريقه على الكميه اللي عندي ديال البسيطلات ونوضعهم في صفيحه ديال الفرن. قلت لكم دهنوها بشويه ديال الزيت ولا تحطوا فيها بابي سولفوريزي. ضروري تنثقبهم مزيان بالبرا وندهنهم بالزبده من الفوق عاد باش نديرهم في الفرن باش ما تفرقاش لينا ديك الورقه، وباش ما لانه الحوت تيبدا يطيب كيبدا يعطي هذاك يعطي الهواء اللي فيه فالورقه كتنفخ. ضروري خصنا نثقبوها عاد باش نزينوها ندهنوها بالزبده عفوا وندخلوها الفرن. كنستمر بنفس الطريقه كما كتشوفوا. الطريقه سهله. انا بديت كنستعمل يدي، يمكن لكم تستعملوا يديكم لانه كنت كنزرب. صافي وتنوضعوا البسيطلات ديالنا في الفرن. فانا كذلك درت بهاد الورقه دي سيجار، كتمكن لكم ديروا بها اللي بغيتو بريوات. انا كتعجبوا بها. المهم هنا انا بغيت ندير بنهم دي سيجار بديك الحشوه ونحتفظ بهم في المجمد. فوضعت شويه ديال الحشوه في الجنب وكنلوي عليها شويه ديال الورقه من الفوق وتجمع الجوانب كيف ما غادي تشوفوا. كنجمع هكا نزير مزيان هذيك الورقه شويه ونجمع عليها الجوانب بجوج باش ما تخرجش لينا ديك الحشوه.
صافي وحنا كنلويو في هاد لي سيغار اللي عندنا ونلصقهم بشويه ديال البيض من الجنب. فانا خليتهم واحد 4 ديال السوايع تقريبا باش ينشفوا لينا، عاد باش وضعتهم في بلاستيك غذائي ووضعتهم في المجمد. غادي نستمر بنفس الطريقه. هنا كنلصقوه بهذا البيض على الكميه اللي باغيه ندير ولا اللي غادي نستعمل. حتى نشكلوا الكميه اللي عندنا كامله ونوضعوها في الثلاجه واحد 4 سوايع كيف ما قلت لكم، ضروري باش تنشف لينا ديك الورقه وعاد باش نديروها في المجمد. اولا يمكن لكم طيبوها مباشره، دهنوهم بشويه ديال الزبده ودخلوهم للفرن. فحتى بالنسبه الا تقطعت لكم شي ورقه يمكن لكم تطوبلوها وديروا 2 ورقات وتحطوهم وتجمعوا عليهم، لان الورقه رقيقه فهي كتجي مزيانه، ما عادي جدا كتجي شي مقرمشه وكتجي مزيانه، لان عندنا ورقه رقيقه بزاف. يمكن ليها تقطعت لكم شي وحده ديروا تطوبلوها او ديروا 2 ورقات. فهنا كذلك استعملت بالنسبه للبريوات، انا استعملت ورقه من حجم كبير و باش لان البريوات غادي نطلبوا ليا بزاف ديال الطيات باش تجي البريوه مقاده وما تحلش لينا. استعملت الورقه من الحجم الكبير كما كتشوفوا، درت فيها ديك الحشوه ديال الحوت وكنطوي بهذا الشكل وكنلصقها بشويه ديال الماء مع الطحين حتى هو كنلصق لينا هاد البريوات. صافي نوضعهم في صفيحه ديال الفرن، كنخليهم ندهنهم بشويه الزبده وندخلهم باش يطيبوا. فهذا هو الشكل النهائي ديال البسيطلات البنات، كيجي زوين بزاف. انا زينتهم بشويه